بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، أنا أتكلم في هذا اللقاء عن معالم التوحيد في مناسك الحج. الحج كله أقواله وأفعاله تظهر فيها معالم التوحيد. أبوليوان كينا واني بكي كانت مقامة قبابدو تنكيسة دبجو بربادي توحيدا حجي كيستي توحيني أكمتي أكملتو إيستي أكأرقمو دبچو برباده ربي وروان أغير فيدمنا تاسسو. حجين ولما قالتي توحيد. قاف نبي الله إبراهيم بيتي إجار الرجل كبه هنگ هرآتت حجي كيستي وايما توحيداتو دلقا مججا أكما ربين كينا جده نبي الله إبراهيمين أججه وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أقسم في آيات براكي ست وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم بيتي أوثان أغرت شركي كيسا طهارني شركي أمني تابوتا مرسيتيني تابوتا إبسدي في جهاتما كيسا تقبرتو كيسا كل ليسان. نبي الله إبراهيم بيتي قاف إجارو ربنا وجعلنا مسلمين لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نرى كيف ليك أتني أكسما جارني جيستني ويتجدن ربي للبي جرين وأذن في الناس للبي حجي أكر فني حجا للبي جرين. فنادى إبراهيم أيها الناس إن الله فرض عليكم الحج فحجوا جتشان للبي جنان كل إنما قرتي روسا جروفي كان أجبودا أرقموا هندي ساء أواتي في فكان نمني قرتي حجي راف رفمو قوتو نساء لبيك اللهم لبيك جتشو رانف لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك جتشون في عرتاتي كنافس كيستي دران من نغرتي يرو جاهليوم مادا شركي مكان بكا كان كيستي كناف رسول ربي صلى الله عليه وسلم شعارنا من نغرتي حجي فديمو اتين حرمت كيستي لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك جرانيتي حمدي لين ملكي لين كيكوفا شريكني وهيتو سيفن جيرو جتشا توحيد كيست ابسني جيران جتشا كناف بكي دلغان هند كيست دعاين قويا عرفا رسول ربي كرتن هندسي توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. صفا قبايو بيان أكسرني أكسم مروا قبايو بيانس أكسرني قويا عرفا رابتنس خير الدعاء دعاء يوم عرفة وخير ما قلت أنا والنبيون من بعدي أنا والنبيون من قبلي. رسول ربي يكجرا أنا في أنبياء ندر اللي وانتنو جنو لا إله إلا الله وحده لا شريك له أكنا جرا الرجال ذكري لا
كان قويا عرفها كيست نتجن هندي دعاء أغرتي ذكري لا إله إلا الله كلمة توحيداتي كلمة توحيداتي جتة كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم دلقا إساني كيست اللي توحيد برسيسا أكسما جتشوت إساني تين اللي توحيد دبة كان رت نمني كرا إساني رت هدمي كرا إساني هردفي أكا توحيد كان bakka hundatti qalbii ofii keessa illee kaahee dalagaa ofii keessatti illee kalimaa rabbii tawhiida agartee tokkochummaa rabbii kana shirkirraa dalagaa teennas qulqulleessinee qalbii teennas wasaka shirkii ka hisdii ka fiskii irraa qulqulleessinee akka ibaadaan teenya nurraa qeebalamtuuf jecha macaalim agartee tawhiidaa hajjii keessatti wanni bayaanfameef wanni hajamameef isa kana jecha maaliif jennaan yoo wanti kuni keessa guutamee hajjii teenya keessa shirkiin jiraachuu baatte shirkiin keessa qulqulluuftee tawhiida qulqulluu taate gaaf kana wanni nu agartanii asirraa argannu maalinni ibaadaa teenya nurraa qeebalamtee ibaadaan tawhiidaa ibaadaan agartee hajjiidhaa dalagaan teenya jechoonni keenya hundi qulqulloofte yoo jette hajji agartee mabruura rabbiin nuu godha الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة كرسول ربي جرانسان يو توحيد كيس جراته يجا يو توحيدا كباتينو شركي تاتي شركي أمو دلقا شركي لا ربي نغرتهن كيبلو كناف جتشا ربي نور غرتني توحيدا حقك عبادة إساني كيست وهند غرتي وان سلا برباشسو هند قوتي ربي عبادة إساني الركيبل ربي نهاتاسسو وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته